بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ألا ما شاء الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. سبحان الله. ذلك هو الفوز العظيم. الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله. ما شاء الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله